السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في هاد la vidéo. ان شاء الله تلقاكم كاع ملاح ومهنيين. قبل ما نبدا نقول لكم الصحة رمضانكم، تصوموا بصحة ولهنا وكل عام يلقاكم بخير. اليوم حبيت نبدا معاكم بحاجة حلوة، حندير معاكم طاجين حلو وربي يحلي ياماتكم. هنا عندي كيله تاع العينة، كيله تاع مشماش ونص كيله تاع زبيب. اليوم راح ندير طاجين بالتفاح. هنا خديت 3 حبيبات تاع تفاح ومغرفه تاع السمن وعود قرفه. جوزو طريقه التحضير. ناخذ هادوك الفواكه الجافه نديرهم dans des bols ونزيد عليهم ماء سخون باش يتشمخوا. Le temps هما يتشمخوا انا حن préparer le sirop ديالي. ناخذ في طنجره، ناخذ نفس الكيله اللي كيلت بها دوك الفواكه الجافه، ندير 4 كيلات ماء، وهنا درت ماء بارد normal. نزيد عليه 2 كيلات سكر، عود قرفه وهذيك المغرفه تاع السمن. نخلط حتى وين يغلي ال sirop ديالي. il faut نخلطوه مور ما غلا، نخليه نغطي عليه ونخليه يغلي حوالي 6 حتى 8 دقائق. انا entre-temps هذاك يغلي انا نقشر التفاح ديالي. التفاح هذاك نقشرو برك من الفوق، نخلي له هذاك la tige تاعو وما نقسموش. كي نقشرو ندير له قارص باش ما يكحلش. كل ما نقشر حبه ندير لها قارص باش هذاك التفاح تاعي يقعد هكذاك بيض وشباب. مور ما جازو هادوك 8 دقائق ندير هادوك الحبيبات تاع التفاح يطيبوا. بصح بالاكو faut pas تخليوه بزاف parce que التفاح يطيب تمتم. Alors on dépasse pas 5 minutes، entre 4 ل 5 دقائق c'est tout. نحيهم وندير هذيك المشماش اللي كنت صفيتهم مع زبيب، خليهم يغليو حوالي 6 دقائق. ومن بعد نزيد عليه العينة. كما على بالكم ما عندهمش نفس الوقت تاع الطياب، العينة تمتم تنطلق. ندير هذيك العينة تان 6 دقائق. وهنا normalement انا ندير لها فنجان صغير تاع مزهر، et comme انايا ضربت طلع على المزهر ما عنديش، عندي l'arôme تاع مزهر، alors درت نص مغرفه كبيرة. بصح نتوما من الاحسن ديروا له المزهر. نطفي عليه ونعاود نرجع هادوك الحبيبات تاع التفاح ونتلاقاو في طبق التقديم. هاو طاجين الحلو تاعنا درت له تزيين بسيط ودرتو سما درناه في وقفه ساهل ماهل même للمبتدئات، ونديروه كيما العادة والعوايد. نبداو toujours le premier jour تاعنا بطاجين حلو. نتمنى ان هذه الوصفة عجبتكم، ولا عجبتكم ما تنساوش ديروا لي j'aime، واللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك باش تنكوراجيوني باش نزيد نعطيكم المزيد. ودوك ما بقى لي غير نقول لكم صحة صيامكم وصحة فطوركم، ونعطيكم موعد. مع فيديو آخر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.